والدك يا لمياء يعني اتوفى وانت كنت صغيره، كنت 13 سنه مثلا؟ لسه امبارح وانا ب 13 سنه بالظبط. اه وانا بتكلم مع الاعداد امبارح بقول لهم كان ربنا سبحانه وتعالى اداني عقل اكبر من سني لسنين عمري ال 13 سنه دول، عشان يبقى محفور جوايا قوي لدرجه ان انا ممكن افتكر وانا عندي 5 سنين كان بيمسكني ازاي من ايديا.